صباح الخير، ازيكم؟ عاملين ايه؟ كلكم تمام؟ مبسوط جدا بالكومنتس وبالشير نوليدج اللي على طول على الارتيكل وعلى البودكاست. مبسوط جدا ان انا في حلقه جديده معاكم. النهارده احنا بقى هناخدكم كده في توبيك تاني خالص، بعيدا بقى عن الايكويبمنت فاليديشن واليوتيليتيز والجزء الاتش فاك والحاجات بتاعت الايكويبمنت دي. هنبدا نتكلم شويه على بروسيس فاليديشن الفتره الجايه، الكليننج فاليديشن، البالك هولدنج تايم. هنحاول زي ما قلت لكم قبل كده ان احنا نجيب ناس يبقى عندها على الاقل خبره في كذا شركه، وفي نفس الوقت تكون اكسكيوت التستات دي والبروسيس دي بايديها، مش مجرد مانجيريال ليفلز وخلاص، بحيث ان هم يدونا اكسبيرينس احسن ونولج اكتر. طبعا النهارده معانا دكتور يوسف. ازيك يا يوسف؟ عامل ايه؟ ازيك يا خالد؟ عامل ايه الاخبار؟ كله تمام الحمد لله. النهارده هو المفروض يعني هنبدا كده انترودكشن الاول عنه، نعرفكم بيه، تعرفوا كان فين وحاليا فين. زي ما احنا متعودين كده تاخدوا انترودكشن على الشخص اللي هيتكلم بعد كده على الجزئيات دي، وان شاء الله بعد كده الحلقتين اللي بعد كده هنتكلم على مينلي البروسيس فاليديشن. ازيك يا جو؟ ايه الاخبار؟ عامل ايه؟ كله تمام. عايزك بقى ايه، تقعد كده ترتاح خالص. ايوه، حاطط رجل على رجل وهي عادي خالص، الدنيا بالراحه خالص. نبدا كده، ايه، تكلمنا كده انترودكشن كده، انترو عنك الاول. انت خريج ايه؟ دفعه كام؟ اشتغلت فين؟ يعني واحده واحده كده، المايك معاك كده، اقعد اكنك بتحكي مع نفسك عادي خالص. انا اسمي يوسف حسان، خريج كليه علوم جامعه اسكندريه، قسم كيمياء فيزياء، دفعه 2017. تمام. خلصت الكليه طبعا كعاده، يعني الزملاء كلنا دخلنا جيش. تمام، الله يعينك. وربنا كرم ودخلت ضابط احتياط كمان يعني 3 سنين كده طاروا. آه، وما تقدرش تقول طاروا برضه، يعني الواحد شاف فيهم يعني حاجات جديده وجمع فيهم اكسبيرينس حلوه يعني، كمانجمنت او كسوفت سكيلز برضه. اتعرفت على ناس كمان من حتت كتير. يعني كان في اكسبوجر لناس كتير من محافظات تانية يعني. اي نعم، من ايام الكليه انا كنت في الجواله وكده، وكنت بطلع معسكرات وبروح محافظات تانية وكده، يعني. بس مش بالكم ده يعني. مم. فكانت اكسبيرينس حلوه برضه يعني، ما كانتش وحشه. زي خلصت جيش في 10/20/20. بعد كده بدأت بقى الكارير بتاعي في الفارماسيوتيكال. كعادة أي حد خريج طبعا بيتخرج ما بيبقاش عارف لسه هو هيشتغل في مجال إيه أو هيروح إيه وكده. فيعني المتعارف عليه عندنا إحنا كخريجين علوم، هي قدامنا كذا مجال نقدر نشتغل فيه. بتبقوا عاملين شبه الجوكر بالظبط كده. يعني مهندسين داخلين معاهم، صيادله داخلين معاهم، في حاجات كمان الاطباء بيبقوا داخلين معاهم برضه. صح. واللي بيعمل ماجستير واللي بيسافر واللي بيدور على شغل واللي بيشتغل معيد، وكل واحد في دنيته يعني. المجالات اللي كانت متاحه قدامي بقى يعني، اللي شفت زمايلي اشتغلوا فيها واللي عملت ريسيرش عنها دول على قناه الجيش، اللي هو اللي خلاص بقى، اللي وصل بقى، اللي اشتغل مدرس واللي عمل اسم وعنده سنتر دلوقتي ومعاه اعداد ما شاء الله، واللي اشتغل في السيفتي وربنا كرم وسافر، اللي اشتغل معيد في الكليه. ما اتضايقتش يا يوسف من القصه دي؟ يعني مثلا ما حسيتش ان انت جاي تو ليت بعد ما خلصت؟ والله يعني انت بيجي لك طبعا الاحساس ده، احباط بقى وبتاع احباط. انت لسه هتبدا من الصفر وغيرك بدا من 3 سنين. صح. بس يعني كله رزق يعني، والحمد لله على كل شيء. وبعدين برضو كنا طالعين من فتره كورونا، فكان في ناس لسه يعني ايه، في شركات عملت داون سايزنج، وناس كتيره كانت قاعده من الشغل وكده. فالفتره دي انا كنت فيها في الجيش يعني شغال، ومرتبي شغال، والدنيا كانت نوعا ما حلوه. فالحمد لله برضو يعني ما ننساش الجانب الحلو يعني، برضو الجانب الحلو كان كتير يعني، والحمد لله يعني برضو. طب تمام. خلصت الجيش بقى، قلت لك قدامي كان في ناس اشتغلت مدرسين، ناس اشتغلت معيدين، ناس اشتغلت ميديكال ريب، ناس اشتغلت في المصانع، في اللي اشتغل في البرودكشن، وفي اللي اشتغل في الكواليتي، في اللي اشتغل في الR&D، بمختلف الصناعات بقى، أدوية، أغذية، بترول، سيفتي، كل الحاجات دي.
ففي مره وانا قاعد مع حد من صحابي برضو كده على القهوه، في مرة دي اللي هي بعد قد ايه يعني؟ في نفس الفتره دي اللي انا لسه مخلص فيها يعني كنت لسه يعني معاك. انا خلصت على طول يعني، اشتغلت في نفس وزن شهرين يعني، كنت اشتغلت في شركه الادويه اللي اقول لك عليها دلوقتي. تمام. فقاعد مع صاحبي على القهوه وكده، فقال لي احنا المجال بتاع الكواليتي ده لذيذ وبتاع وقريب من دماغك وقريب من تفكيرك، فدوس فيه يعني وكده. قلت له بيعملوا ايه؟ شرح لي الدنيا في المصانع، ان في كيو اي وفي كيو سي كان على دواء ان جنرال يعني، في دواء موجود ده في الاغذيه برضو صح. وموجود في الصناعات التانية. شرح لي الدنيا وكده، فانا قلت قشطه ماشي. في الاول انا كنت انترستد بالحاجات اللي هي بتاعت الكيو سي، الشغل الاناليتيكال بقى، تقف في معمل وتعمل تيستنج وري ايجنت، تحضر ايجنت وتنفذ التيست ده وتشوف الريزلت بتاعتك وكيميكالز بقى والوان كانت عجباني. كان الموضوع هويني، علوم بقى وكده ايوه. فقلت خلاص انا يعني ايه، هبتدي اتابع الحاجات بتاعت الكواليتي دي، البوزيشن اللي هتنزل بتاعت الكواليتي. وفي نفس الوقت برضو كنت ميال لمجال السيفتي بقى في البترول وحلم البترول ايوه والدولارات وهنسافر والكلام ده كله. فقلت خلاص يعني ان شاء الله متارجت ايه حاجه من الاثنين دول، وهنقدم وزي ما تيجي. ابتديت اقدم بقى وقدمت كتير جدا في الفتره دي واشوف انا الدنيا ما حدش بيكلمني ليه، اعمل سي في وابص فيه وابعته للناس يراجعوه، اكلم ناس على لينكد ان، انتوا في فيكنت عندكم، انا مقدم على الفيكنت ده ما حدش بيكلمني ليه. لا في ناس كانت الصراحه كانت بتوجهني يعني، والناس دي مشهوره طبعا يعني، يقول لك الفيكنت ده يعني مفتوح ومعروف مين هيروح فيه مثلا، معمول له ريكومنديشن، الفيكنت ده عايز 1 2 3، انت لسه الاكسبيرينس بتاعتك انت لسه فريش. طيب انا مش هقعد كده، ابتديت اخد كورسات بقى يعني، دوست في كورسات للسيفتي، خدت كورسات في كذا مكان وصرفت يعني برضه. فكان عدى شهر ساعتها من وقت ما انا كنت مخلص جيش. في الشهر ده مش ياما بس يعني انت بتحس ان انت متاخر، لان انت مخلص عايز تشتغل على طول صح. يعني كفايه ال3 سنين اللي راحوا دول. في اخر الشهر ده تقريبا كده كلمني HR، احنا شركه ادويه، انت كنت مقدم على فيكنت عندنا وفي الكواليتي عندك انترفيو في يوم كذا، تعالى. رحت شركه ايه اللوكيشن بتاع، طلعت ايه شركه فاركو. ايه ده انت رايح ومش عارف الشركه اصلا؟ يعني لسه كانت الاتش ار بتكلمني عن شركه ادويه، اخر انترفيو. طب شركه ايه؟ شركه فاركو. قلت يعني فرج الله، فاركو طبعا اسمه، وفي زمايلي اللي كانوا مخلصين اللي في العمريه واللي في الاوروبيه واللي هنا واللي هنا وهتلاقي ناس تساعدك لو انت رحت صح. قلت فاركو ادويه خلاص، بدايه حلوه يعني، مجال الادويه يعني. انا برضو كنت شغال من وانا في الدراسه في صيدليه، فعندي باك جراوند عن الادويه وكده، ومجال لذيذ يعني حلو. وبتحس ان انت بتقدم حاجه يعني، بتقدم فاليو صح. انت في الاول في الاخر يعني في مريض بتهتم بيه صح. واللي انت بتعمله ليه امباكت في الاخر على اسره كامله، كل الاسره المحيطه بالمريض ده صح. فرحت بقى فاركو دي، كنا ويف مثلا بتاع 8 افراد او حاجه. قالوا لي الانترفيوات شغاله كيو اي وكيو سي، انت الفيكنت اللي انت جاي عليه في الكيو اي. رحت رايح اول حاجه، اول انترفيو مع الكيو اي مانجر، اسئله بسيطه كده، دردش معايا شاف البيرسونال بتاعتي، فقال لي طب بص انا رشحتك فاليديشن، فهتروح تعمل الانترفيو مع فاليديشن سيكشن هيد. طبعا انت كنت شايف اصلا انا لا بس كنت سائل يعني، اصحابي دول كنت مجمع منهم الكيو اي اقسام والكيو سي اي اقسام، يعني انت رايح ده بيعمل ايه وده بيعمل ايه وده بيعمل ايه وده بيعمل ايه. بس طبعا ما كنتش عارف كل واحد بيعمل ايه بالظبط يعني، على الاقل تبقى عارف المسميات، حتى عارف الفرق بين الكيو اي والكيو سي، الناس دي بتعمل ايه الناس دي بتعمل ايه. انت مش مطلوب منك غير كده اصلا، انت بالظبط. قال لي انا بصيت على السي في بتاعك، ومن الميتنج بتاعنا او الانترفيو بتاعنا انا رشحتك للفاليديشن.
حاجه كويسه. رحت الانترفيو مع فاليديشن سيكشن هيد، وده انا حابب اشكره يعني دكتور احمد السحارتي. الراجل ده ليه فضل كبير عليا بعد ربنا، هو راجل محترم جدا هو المنتور بتاعي يعني الصراحه، وليه فضل كبير جدا جدا عليا في الكارير بتاعي يعني. الحمد لله. عملنا الانترفيو بتاعه وخلصنا، وبعد كده ايه قلت بقى خلاص بقى يعني نسيبها لظروفها، جت ما جاتش زي ما تيجي. وخلال الفتره دي برضو انا ايه ما بطلتش يعني، كنت برضو ايه ماشي في الجزء بتاع السيفتي وباخد الكورسات بتاعه السيفتي وكده. صحابي اللي خلصوا معايا الانترفيوهات دي، انت رحت فين؟ انا عملت انترفيو في الفاليديشن، وعملت في الكومبلاينس، وعملت في الدوكيومنتيشن وكده. ايه ده؟ طب انا لوحدي عملت في الفاليديشن. يعني اللي اكتشفته بعد كده ان الكيو اي مانجر كان ليه نظره يعني ان شايف ان انت الشخصيه دي بالاتيتيود ده انت هتدوس في الفاليديشن، او ده المكان اللي هيبقى ايه تمام معاك يعني. غيري لا، غيري جرب هنا وهنا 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 ولغايه لما ايه السكشن اللي تمام معاه اختاره. بس يعني وفي خلال كان تقريبا 3 أسابيع كان الاتش ار كلمني انت اكسبتد ومعانا ان شاء الله. زي الفل. يعني يعتبر اشتغلت بعد شهر 3 أسابيع كده صح؟ يعني كان وزن شهرين تقريبا بقى قبل ما جهزت الورق بقى والدنيا كلها وكده. وربنا كرم بقى ودوست في مجال الادويه ده، وكانت فاركو دي كان اول انترفيو ليا، وكان اول شغل ليا، وهي دي بدايه الكارير بتاعي يعني. زي الفل زي الفل. طب انت كده يعني انت خلصت جيش، انت قلت لي خريج دفعه 2017 بالظبط. يعني كاب كده دفعه 2017 علوم، وبعد كده بعد ما خلصت الجيش قعدت 3 سنين فيه، وبعد كده رحت فاركو 10/20/20 مع دكتور احمد اخر شهر 10. طب انت كنت ايكويبمنت ولا كليننج ولا بروسيس ولا دي بقى ايه؟ دي بقى ميزه الشركات اللي الدنيا فيها بتبقى دايناميك كده والدنيا مفتوحه فيها ان انت تقدر تتعلم وتدوس وكده. انا لما رحت كان التيم معانا كان لسه بيبتدي يحصل له اكسبانشن، وكان في تاسكات ابتدت تزيد معاهم وكده، وكنت اصغرهم سنا كمان. فده كان ايه، انا شايفها كانت ميزه الصراحه بالنسبه لي، ان انا كنت بدوس في كل حاجه. انا كنت ملي شغال في البروسيس فاليديشن تمام. شويه ابتديت اسبورت في التمبريتشر مابينج مع استاذ محمد فتحي. ابتدي انزل كواليفيكيشن مع حد من التيم. شويه اقرا عن الكليننج، بس ما كنتش لسه اشتغلت فيه. بالك هولدنج تايم ابتديت برضو يعني شويه امسك الفايل بتاعه. كان معانا برضو التشينج كنترول. في مصانع بيبقى التشينج كنترول ده مع الكومبلاينس، وفي مصانع بيبقى مع الفاليديشن. ففاركو كان معانا التشينج كنترول ده، فكنت بسبورت برضه فيه. دست حاجات كتير في وقت صغير. في وقت صغير جدا. انا لما كنت اروح اعمل الانترفيوهات في اماكن تانية ما كانوش بيصدقوا اشتغلت كل ده، فاكرين ان انا ايه يعني تكتب كده خلاص. بكتب وخلاص. لا يعني فبيسالني لا انا عملت الحاجات دي، بيسالني انت عملت الحاجات دي بايدك؟ يعني كانت في اسئله بيعرف بيها انت نفذت بايدك ولا لا. كان يقول لي مثلا نوع الداتا لوجر اللي بتشتغل بيه ايه في الثيرمال مابينج، هو لو حد بيقرا او واقف بيشوف اكتيفيتي بتتعمل مش هيعرف تفصيله زي دي. هي حاجه بسيطه بس بيقيس بيها انت فعلا نفذت عملت الحاجه دي بايدك ولا لا. صح. والفتره دي اللي انا قابلتك فيها يعني وابتدت بقى الصحوبيه دي. شرف كبير حبيبي يعني من الناس اللي انا فخور جدا انا اتعرفت عليهم. ربنا يخليك يعني. انت راجل برنس يعني الصراحه وعندك انرجي وبتنفذ يعني. لما بتيجي في دماغك فكره مش زي باقي الناس اللي هو احنا عندنا فكره وهنعمل ويجي مع الوقت يحبط ما ينفذش. لا انت راجل براكتيكال يعني ودايما بتفكر اوت اوف ذا بوكس يعني. من زمان انا حاضر لك مواقف كتيره يعني، وحتى التيم معاك كان بيتكلم عن النقطه دي. ربنا يخليك. انا برضو نوضح للناس اللي بتسمع، برضو انت كنت شغال ساعتها كنت في سيرفيس بارت جرين تك وكنت بتيجي تحضروا تعملوا عندنا اكتيفيتيز بتاعت ثيرمال مابينج وكواليفيكيشن وامبروفمنت. بالظبط. نقعد نتعارك
والله كانت ايام حلوه. كانت ايام جميله. كانت ايام جميله فعلا. والتيم برضو كان لذيذ الصراحه، يعني في ناس كتيره ميزه ان كلنا كنا في سن بعض كمان. بالظبط. فكان الحاجات الحلوه دي، التواصل كان حلو قوي كمان. طيب انت قعدت في هاركو قد ايه كده؟ قعدت فيها تقريبا سنتين، تقريبا سنتين وحبه. ده خلصت 26-23 وانا دخلت 10-20-20، يعني كده سنتين الا حاجات بسيطه. طيب يوسف، انا حابب اسالك على حاجه. انا حضرت معاك موقف كده، يعني بدون ذكر الاسم، بس انت مثلا لما تبقى بعد مثلا سنتين شغال في كل الكلام ده وشغال في حاجات اوريدي انت كنت بتحط ايدك فيها في الشغل، وهي اوريدي انت زي ما بتقول ما كانتش ميلي معاك برضو، انت بتحاول تعلم. في حاجات كانت ميلي معايا وفي حاجات انا كنت بسبورت فيها طبعا، بحيث ان انت تعرف كمان تتعلم، وكنت حابب كده. ودكتور احمد برضو كان ليه الفضل في الموضوع ده، وكان شايف ان الشخص ده عنده القدره ان هو يستقبل ويدوس وعارف الكابابيلتيز بتاعتك، وعارف ان انت مهما هيديلك من تاسك او مهما هيديلك من حاجه، انت لا عندك لسه القدره ان انت تستوعب كمان وكده. وكان بيوجهني وكان يقول لي دور فين واعمل ريسيرش فين، والتاسكايه دي اعمل كذا واعمل كذا واعمل كذا وبرده كان مديني المساحه بتاعتي ان انا اطلع الطاقه بتاعتي بقى ويديك ريسبونسابيلتي وبتاع. بالظبط. وكان بيعمل لي ديليجيشن في ميتنج احضرها، مثلا فات حاجات من دي، ميتنج مع ستيك هولدرز، ريبريزنت الفاليديشن. كنت بطلع برضو. مديرين كتير ما بيعملوش القصص دي. الناس كانت بتستغرب مين لسه جاي ده، ومين اللي داخل يحضر ميتنج ده. فاليديشن ايه يا عم ده؟ فين مدير وفين فين السينيور اللي معاه؟ الراجل ده جاي بيعمل ايه؟ بس الحمد لله يعني الواحد كان قد المسؤوليه دي، وكان سايب انطباع كويس لحد الان. في ناس حبايبي كتير جدا بيكلموني وبسأل عليهم، واي حد بيحتاج اي حاجه بنسبورت بعض. يعني متهيألي اعتقد اكتر حاجه بتبقى مفيده لاي شخص في بدايه الكارير بتاعه ان هو يبقى معاه مدير او منتور، يبقى هو المنتور بتاعه. بالظبط. بتفرق معاه قوي دي في حياته بعد كده، وانه كمان يديله المساحه اللي هو ان هو يبدع فيها ويشتغل. يعني يشتغل ويبقى هو يبقى عنده اونرشيب للتاسكايه دي. صح. ويقدر يأدي بقى ويشوف الاوتبوت بتاعه ويوجهه من بعيد لبعيد بدون ما يبقى هو اللي بيشتغل من خلاله يعني. صح. دي بتدي اكسبوجر عالي جدا، وبتخليك تعمل ديفلوبمنت للسكيلز بتاعتك بصوره كويسه جدا. يعني لو ربنا كرم وبقيت مدير في يوم من الايام، انا هنتهج النهج ده يعني ان شاء الله. انا لقيته مفيد. يعني حسيت بقيمته دلوقتي، يعني بعد 4 سنين اهو اكسبيرينس. لا انا برجع الايام دي كنت بحس بقيمه كل موقف عدى. يعني بقول الموقف ده الامباكت بتاعه موجود لحد دلوقتي. الاكشن ده اللي اتاخد في اليوم ده او الحركه دي فعلا مردودها لسه مسمع لغايه دلوقتي. الحاجات دي خلاص انت بتتعلم، انت بتبقى زي الحجر اللي بيتنقش عليه، ولو البدايه كانت صح فخلاص انت بتكمل صح. صحيح. برضه انت خدتني كده كنت اسالك على حاجه وخدتني لفيت بيا. لما بعد بقى زي ما بقول لك، ما كنت بسالك بعد مثلا كل الفتره اللي انت قعدتها دي مثلا في فاركو واتعلمت كل ده وبتاع، كنت مثلا بتقدم في انترفيوهات عايز انفست الاكسبيرينس بتاعتك دي في حته ثانيه بتاع. انا عرفت معاك موقف ان انت جالك ديكلاين في انترفيو في شركه مالتي ناشونال. صح. حسيت بايه وقتها يا يوسف؟ بص، هي يعني بامانه في فتره انا هقول لك، يعني هو ما يعتبرش ديكلاين برضو عشان لا خلينا بالظبط مش ديكلاين لان انت اوريدي ما بقتش موجود في المكان. يعني خلينا ناخد الاحساس اللي هو هي في فتره خلاص انا قلت لازم بقى ابتدي ادور على فيكانت تاني. كنت دخلت كومفورت زون مثلا ولا كنت يعني كنت باصص للناس اللي لينكدين طبعا بيبقى قدامك الدنيا مفتوحه. بتشوف وحلم المالتي ناشونال بقى والجو ده والكالتشر والاكسبيرينس، وبعد كده السفر. فانت بتبقى عندك احلام بقى وعايز تبدا يعني.
وعايز تثبت نفسك، انا فين، انا ناجح، انا مش زي اي حد برضه يعني، فاهم؟ انا نمبر 1 وبتاع في كتير مني هنا وكده. بس فابتديت بقى يعني خلاص، بعد ما قلت خلاص ده الكارير بتاعي وهكمل في الفاليديشن وفي الفارماسيوتيكال، ابتديت ادوس بقى في انترفيوهات، وكانت في القاهره اغلبها يعني. وبفضل ربنا يعني عملت انترفيوهات في شركات توب لوكال ومالتي ناشونال، وكنت اكسبتد في كذا شركه من اللوكال، وكنت اكسبتد في شركه مالتي ناشونال، وبعد كده يعني تراجعت شويه عن فكره ان انا انقل القاهره وبتاع، وبعد كده قلت لا يعني دي خلاص خطوه لابد منها بقى في ظل الظروف الاقتصاديه والدنيا دي. عايز تنقل بقى الكارير بتاعك خلاص بقى يعني بعد ما كنت متردد قلت ادوس بقى، فارجع للشركه دي. خلاص كانوا جابوا حد تاني، فكله خير يعني. فوصلت في احد الانترفيوهات في احد الشركات المالتي برضه. دي الفتره اللي انا كنت كلمتك فيها، وكنت بنراجع مع بعض الجزء بتاع الاوتوكليف. الصراحه يعني انت ليك الفضل في الحته دي، انت برنس يا باشا. ربنا يخليك يا باشا. بس فعملت انترفيوهات بقى، سلسله انترفيوهات، ورايح جاي على القاهره وكده، على نفس الشركه على نفس الشركه دي. وبعد ما وصلت خلاص للفاينل انترفيو بسأل عن الفيدباك وكده، فقال لي انت تكنيكلي انت مش ريجكتد. طيب انا مش ريجكتد، طيب الستاتس بتاعت الريكوست بتاعي ايه؟ طيب انا ببص على الويب سايت مش ريجكتد ولا اكسبتد، انا ايه؟ طيب قال لي انت يعني لو عندك الادابتابيلتي ان انت ممكن تنقل على فيكنت تاني في نفس الشركه، انت كواليفايد وكده، بس انت رانكد معانا نمبر 2 في كانديديت تاني هو رانكد نمبر 1 واحنا اخترناه. however برضو احنا محتاجينك معانا، ولو انت تبقى فليكسبل وتنزل في الفيكنت التاني ده وتبقى معانا قشطه. ايه الفيكنت التاني؟ برضو within الكيو اي، بس مش فاليديشن. يعني الصراحه برضو انا ممكن تبقى دي ميزه او عيب يعني، بس انا كنت حاطط لنفسي تارجت ان انا يعني خلاص انا في دماغي فاليديشن، فانا اروح فاليديشن. ما عنديش ما كانش عندي وقتها الفلكسبيليتي ان انا ممكن اروح حاجه تانية ومع الوقت ارجع فاليديشن. ما كنتش عارف اصلا ان انا لو دخلت الحاجه التانية دي هقدر بسهوله ارجع تاني على الفاليديشن ولا لا، وممكن يعتبر دي نقطه ضعف ولا نقطه قوه. انت شخص جاي مقدم على فيكنت معينه وخلصت انترفيوت عليها، فانا بقول لك تروح فيكنت تاني فانت بسهوله تروح، فانت يعني كأنك يعني لا انت انا مش ضامنك معايا فيما بعد. طب ما انت ممكن الفيكنت تروح منه على فيكنت تالت او بوكس تالت، فانت ما عندكش، ممكن الناس تشوفها ان انت ما عندكش مبدأ. في ناس بتشوفها فليكسبيليتي ان انت تقدر يبقى عندك باك جراوند في كذا سيكشن، فانت طالما within الكواليتي او within الكيو اي، فهي انت بتلعب في حته واحده برضو في الاول وفي الاخر. صح. صراحه انا ما وافقتش يعني على العرض ده وبس كده. يعني ايه، تعتبر ان انا اتعمل لي ديكلاين يعني، بس كلمه تقيله شويه. بس اتضايقت طبعا. ديتي كانت شركه من التوب مالتي طبعا، وكنت نفسي اروحها يعني الصراحه، وكنت مبسوط اصلا ان انا وصلت للمرحله دي. وبعد كده لما اعرف ان في ناس كانت معايا في الانترفيوهات وما وصلتش وانا وصلت، لا فدي يعني ايه، كانت حاجه تزعل شويه. انت عارف لو من الاول في الاول انترفيوهات خلاص بره، انت بره الليله خلاص، انت وصلت لاخر ستيب والراجل بيقول لك كمان بيكلمك ايه، لا طب بص لو في يعني الموضوع تقيل. فلا يعني برضو كمان على قد ما كنت زعلان على قد انه كنت مبسوط ان انا وصلت للمرحله دي، وقلت الموضوع طب ما الموضوع سهل اهو، ما نجرب تاني. انا بسالك ليه على السؤال ده، لان هو الواحد احيانا بيبص على الموضوع بعد بقى فتره، لا ده الموضوع سبحان الله كان خير.
بالظبط انا جاي لك في الموضوع ده، انا جاي لك يعني انا بسال السؤال ده عشان السؤال اللي هو الفتره بقى اللي بعد هو فعلا كان خير والله يعني. سبحان الله يعني. كل حاجه بقدر فعلا، وكل حاجه بحساب، وربنا كرم بعد كده، كرم من واسع يعني. بس يعني في الفتره دي ما حدش عارف ايه اللي قدام بعد كده. انت فاكر ان دي خلاص اخر الدنيا؟ طب ده حقيقي، ده بيحصل. طب انا ليه مش رانكد نمبر 1؟ طب ليه في غيري خد المكان ده؟ طيب ماشي، ابتديت اسال بقى يعني طب ايه البوينتس بتاعت الويكنس بتاعت اللي ممكن اعمل لها امبروفمنت وكده. فقال لي انت يعني فيما معناه ان انت كويس، انت ما فيش حاجه ميجور عندك او حاجه. انت هي الفكره ان هو الراجل ده الاكسبيرينس بتاعته كانت بتميت الكرايتيريا اللي احنا عايزينها. تمام. ما انا كنت اشتغلت يعني مينلي بروسيس. الفيكنت كان كواليفيكيشن وكاليبريشن، فكان في حد هو اللي بيميت الكرايتيريا بتاعت الكواليفيكيشن والكاليبريشن ده، فربنا وفقه وراح المكان ده. بعدها بفتره ده بقى ايه بقى؟ بدأت بقى البروسيس بتاعت الشركه الثانيه اللي انت فيها دلوقتي. كان في برضه شركه ثانيه مالتي بعديها رحتها وفي نفس الوقت وانا بفنش في الشركه المالتي الثانيه دي. اخر انترفيو كان ابتدى الانترفيو في الشركه المالتي بتاعتي اللي انا فيها دلوقتي، فياتريس. ايوه. فما كملتش بقى في الثانيه دي، قلت يعني خلاص. وخصوصا الموضوع جاب سرعه في الانترفيوهات بتاعت فياتريس دي. وكان الموضوع ما بينهم تقريبا من 2 ل3 شهور تقريبا، او اقل من 3 شهور كمان. كان الموضوع قريب جدا. انا فاكر كان يعني كنت برتاح من المشوار بتاع اسكندريه القاهره ده في الانترفيوهات، كان على طول الدنيا بتلحم في بعض. انا فاكر اليوم ده انت كلمتني في التليفون وقلت لي انا اكسبتد. كان الموضوع سريع جدا يعني. كان يعني الموضوع ما لحقش. كان يعني من فضل ربنا برضه يعني. كنت عملت انترفيو مع الفاليديشن سيكشن 8، دكتور احمد طارق. الراجل ده برنس برضه مديري يعني، بوصل له التحيه من هنا. الراجل ده ليه فضل كبير جدا عليا، ودماغه مختلفه جدا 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 وكبيره جدا جدا. وهو راجل جنتل كده وبرنس في نفسه تقيل يعني فعلا. وعنده باك جراوند في ارياس كتير قوي يعني. الراجل ده يعني مهما قلت فيه مش هيوفيه يعني. عملنا انترفيو في يوم كان خميس تقريبا او كان اربع. كلمني تاني يوم على طول، كان اربع تقريبا. كلمني تاني يوم على طول قال لي انت تمام معانا اكسبتد، وجهز نفسك عشان انترفيو مع الكيو اي مانجر يوم الاحد على طول. يوم الاحد؟ خلصت الانترفيو يوم الاحد. كان يوم الاثنين او الثلاث برضه كلمني قال لي انت خلاص اكسبتد معانا، وهنجو بقى في البروسيس بتاعه الهايرنج بقى، جهز الاوراق والكلام ده. فكان الموضوع في 5 ايام تقريبا او في 4 ايام. كان سريع جدا يعني. وكان تعويض يعني من ربنا عن والصراحه يعني دي احسن من الشركه اللي قبل كده. حمدت ربنا يعني، ما كانش حد عارف الخير فين يعني. ده حقيقي. ولما جيت كمان القاهره يعني قلت برضه يعني اتكلم مع الناس وكده، فقالوا لي لا طبعا المكان اللي انت فيه احسن. طبعا. فالحمد لله فعلا يعني. توب من التوب مالتي ناشونال، او من ال 10 كي بلايرز اللي في العالم. بس الثانيه طبعا لا، فياتريس مختلفه طبعا اكيد. اشتغلت بقى هناك في الكليننج فاليديشن مينلي، وبشتغل في جزء من الكواليفيكيشن حاليا. ايكويبمنت بيريودك ريفيو، شويه كواليفيكيشن كده على خفيف، وببتدي ادوس في الكمبيوتر سيستم فاليديشن دلوقتي. وبسبورت بقى في اي اكتيفيتي تانية بقى وين نيدد يعني. طب يوسف، عشان الوقت بتاع الحلقه احنا وصلنا 8 داخلين 29 دقيقه. طب حلو ماشي. حلو، كمل. ايه الخطوه اللي جايه بالنسبه لك انت؟ ناوي تعمل ايه انت يعني يعتبر انت وصلت، اعتبر فياتريس دي حاليا اعلى شركه يعتبر بالنسبه للمالتي ناشونال في مصر. بالظبط. يعني اللي بيوصل للمراحل دي في تبقى دماغه بقى كذا حاجه. خلاص كده، خلاص هو كده بالنسبه له الدنيا ستيبل، فهيكمل بقى في المكان ده. هيبتدي بقى يجهز نفسه بقى الاقرب. مع ان انا حاسس ان الفتره الاخيره يعني الوظائف دي كلها اتفتحت،
نتيجه ان الناس مشت بالظبط. يعني فاهم ده السكند باس واي مش دي اخر خطوه بالظبط. يعني الجلف دلوقتي واوروبا في فيجنت كتيره بتطلب في جزء الفاليديشن، وخصوصا ان نفس التاسكات بنفس هي بنفس الاكسكيوشن اللي بيحصل هنا هو الجايد بالظبط نفس الجايدز اللي بتحكمهم، باختلاف طبعا كل دوله بتستيك لانهي جايد، بس اولا واخيرا نفس الاكتيفيتي بتحصل بنفس الطريقه. انت عايز تسافر فان شاء الله يعني، اللهم سافر يعني. ربنا يوفقك يا جو. انا كنت مبسوط جدا النهارده معاك حبيبي. كنا قاعدين، يوسف كان قبل ما نبدا بيقول لي طب احنا، قلت له ممكن الحلقه مثلا نتكلم في 20 دقيقه، قال لي 20 دقيقه دي ياما جدا وبتاع. هو انا سبته وصلت 30 دقيقه. كنت مبسوط جدا معاك النهارده. كنت مبسوط ان انتوا سامعيننا دلوقتي، ومبسوط جدا دايما بالكومنتس واللايكات اللي على الارتكلز. مبسوط جدا كمان ان حاجه شبه النيوزليتر والبودكاست دي خلتني ما بقاش عندنا وقت ان احنا نتقابل، سواء يوسف او غيره او الناس اللي انا اوريدي كنت عارفهم وقت لما كنت في جرين تك او حاليا حتى في فاركو. فدي فرصه كويسه ان نقعد الاعداد دي مع بعض. ان شاء الله هنكمل في الحلقه اللي جايه. يوسف هيكلمنا ان ليه اكسبيرينس كويسه جدا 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 في البروسيس فاليديشن والبالك هولدنج تايم، هنبدا نتكلم فيها الحلقتين اللي جايين. وبس كده، وصباح الفل عليكم.